تفضلي ام عباس. حجية. ها. تفضلي. اي يمه اي، انا ام عباس، انا بنت الهور، بنت المشحوف والمضيف والدله والفنجان والتنور والخبزه الحارة والطيبه. انا جبت وليدي عباس اول ما اجى للدنيا، انا هوسيت له ابن المضغيت البارود مفطوم على سرقيها، غمراية تجيب وليد وتقمط على رجليها. عمت عين موش هو من اجى للدنيا يتيم، ابوه علسته الحرب، بس يا حرب منهن ما ادري هن هو. كبر عباس وعرسته وهو صغير، وصار عنده 4 وليدات ونعمه وخير وبركة. يوم من هنا انا جويعده وجاني قال لي يما ارد امشي الحشد. قلت له يا بعد امك موش انا واولادك انت يتم لو مشيت يا هولنا يا بعد امك. قال لي حجية ترضاها مروتك عقال يطيح يو حرة تنسبي وانا قاعد هنا؟ قلت له لا لا، وحق الحق وتهتز له 7 سماوات ما ارضاهاش يمه. وتوكل على الله ومشى وليدي، ومن رد ليه رد ملفوف بالعلم. قلت له يمه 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 ربيتهم لما ادينا الخير، يمه فروا من ايدي فرت الطير. غيمت الدنيا بعيني وانكسر ظهري، لكن لا والله وحق هو عباس، لا دليت ولا انحنيت ولا دنقيت، الى اولاد عندي واربيهم مثل ما ربيت عباس. بس انا شنو اللي اقوله يا وجوه الخير؟ اقول انا ولا اكثر مني ولا احسن مني، ونطن اولاد، نطن دم ونطن ارواح ونطن للوطن. كان ما يرضن من الوطن؟ نريد من الوطن، ما نريد من الوطن ناكل ونشرب بس، لا، نريد عزه وكرامة ومهابه، نريد وطننا وين ما ينذكر الناس تاخذ له تحية. وطنكم ما مش احسن منه، وانتم رجال ما جابت الدنيا مثلكم رجال. ريد ايديكم بيدين بعضكم، مش كل واحد يمشي يريد ياخذ له ورش على صفيحه، لا، احنا صغار علمونا العود الوحيد ينكسر والضبة الكبيرة ما تنكسر، وانتم ما نريدكم تنكسرون، نريد منكم، نريد هيبة ونريد عزة ونريد مهابة ونريد اولادنا، اولادنا راحوا اولادنا جايين بذمتكم، مش انتم اهل الغرابة، احنا ما بيدينا شيء، ترى كلها بيديكم، وانا مسلمة عليكم وممنونة لوقتكم. فوت سالم يمه. بارك الله بيكم عباس. الصوجر يحكي معلق ما يرضاش ويا الغمان، الصوجر يحكي معلق ما يرضاش ويا الغمان، الصوجر يحكي معلق. نريد الساتر نريد الملعب، زود الساتر بين ريد الملعب. هاي قضايانا بين أيديكم سادتي، هؤلاء من أعطنا الكثير ونأمل الكثير ونرجو ونأمل لبلدنا الكثير. طبتم وطاب العراق شامخا. شكرا.